بسم الله. دع الأحزان واهجرها مليا، وعانق بالرضا واهج الثريا. هي الدنيا فلا تأسف عليها، وإن خابت ظنونك يا أخيا. فلو دامت لغيرك أو لغيري لما وصلت إليك ولا إليا. فسل تلك القبور وساكنيها، فقيرا كان أم ملكا ثريا. فسر يا صاح في بر وتقوى، وعش حرا على الدنيا أبيا. دع الأحزان واهجرها مليا، وعانق بالرضا واهج الثريا. هي الدنيا فلا تأسف عليها، وإن خابت ظنونك يا أخيا. فلو دامت لغيرك أو لغيري لما وصلت إليك ولا إليا. فسل تلك القبور وساكنيها، فقيرا كان أم ملكا ثريا. فسر يا صاح في بر وتقوى، وعش حرا على الدنيا أبيا. وعش حرا على الدنيا أبيا. كل عام وأنتم بخير. جزاكم الله خيرا.